السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذي الأعزاء تلاميذ أولى باك فرنسية. نلتقي في فيديو جديد ديال الانرجي بوتونسيال دو بيزونتور. غادي ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. شنو قال لي في ليكزيرسيس نيميرو 2؟ une voiture de masse M est égale à 850 kg qui se déplace à une vitesse constante de 72 km par heure sur une rue rectiligne inclinée de 8% par rapport au plan horizontal. D'accord, donc on dit واحد الجسم واحد لا voiture qui se déplace يعني le long ديال واحد التراجي ولا واحد غادي في واحد لا رue اللي هي تراجي اللي هو rectiligne مستقيمي. d'accord la vitesse ديالها قال لك constante le long du trajet 72 km في الساعة، وغادية في هاد لو تراجي اللي هو انكليني قالوا لينا يعني بواحد لونغل ديال 8%. غادي نشرحوا شنو هي كيفاش كنحسبوا هاد لونغل الفا اللي كتساوي 8% par rapport à l'horizontal. Donc on prend l'horizontal qui passe par le point O comme état de référence. d'accord, donc le point O هذا خديناه comme état de référence. هي درنا EPP كتساوي 0 هنايا، يعني هاد لو point O هو l'état de référence. voir le schéma déjà شفناه. donc قال لي calculer l'énergie potentielle l'énergie mécanique EM0 de la voiture lorsqu'elle passe par le point O. اللي كتسيدي calculer l'énergie mécanique في هاد le point O. donc l'énergie mécanique قلنا شنو هي l'énergie mécanique. donc l'énergie mécanique كتساوي هي H هي l'énergie potentielle de pesanteur plus l'énergie cinétique. d'accord, donc بالنسبة l'énergie potentielle de pesanteur هي mg ديال z moins z0 de état de référence plus l'énergie cinétique اللي هي 1 demi mv au carré. d'accord, donc حنا غادي نحسبوا l'énergie mécanique في le point O، يعني غادي نديرو EMO ديال OP off ECO صافين. دونك هنا لا فيتاس في لو بوين او. دونك لا فيتاس اش كنعرفوا حنا؟ كنعرفوا ان لا فيتاس كونستانت يعني هي 72 كيلومتر في الساعه، يعني لا فيتاس ديال لو بوين او غتكون حتى هي 72 كيلومتر في الساعه، لان قلنا الجسم كينطلق من هاد او ان الجسم عنده حركه عنده فيتاس كونستانت لو لونغ دو تراجي، يعني طول المسار هو عنده حركه يعني ثابت، عنده سرعه ثابته. دونك كيلومتر في الساعه. دونك بطبيعه الحال ما غاديش نخدمو كيلومتر في الساعه، خاصنا نحولوها اش لمتر بار سكوند. باش نحولها لمتر بار سكوند من الكيلومتر في الساعه لمتر بار سكوند ماشي كنضربو كنقسمو على 3.6. دونك غادي نقسمو على 3.6. دونك هي في او كتساوي 72 ديفيزي بار 3.6 وتخرج لنا بالمتر بار سكوند. دونك هادي بالنسبه لا فيتاس، يعني بالنسبه للانرجي سينيتيك حنا تهنينا منها. غادي تبقى ليا سيدي لي هنايا الانرجي بوتونسيال. دونك هاد زد اش قلنا هو لا كتله الانسوب ديال يعني الجسم ديالي فين كاين. الجسم فين كاين في هاد يعني الانرجي ميكانيك هنا قالك حسبها في لو بوين او، يعني ان الجسم عندي في هاد لو بوين او. يعني هنايا هاد زد راه غادي نحسبو زد ديال دو بوين او متفقين ديال لو بوين او. داكوغ دونك زد او. داكوغ زد ديال او في هاد لوكا زد او يعني في هاد لوكا هو زيرو متفقين، هو زيرو بطبيعة الحال حيت هو لوريجين ديال لاكس او زد. دونك نورمالمون خاصني نحسب زد زيرو ديال ليطا دو ريفيرونس هو الاول. داكوغ خاصني نحسب ليطا دو ريفيرونس هو الاول، زد زيرو هو الاول نحسب. دونك زد زيرو ديال ليطا دو ريفيرونس هو اش زد زيرو ديال ان بوين. قال لي اون برو لوريجين اون برو لوريزونتال كي باس بار لو بوين او، هذا المستقيم الافقي اللي كي باس بار لو بوين او هو كوم ايطا دو ريفيرونس. يعني عاوتاني هاد ليطا دو ريفيرونس متفقين زد ديالها هو زد ديال او، زد ديال او قلنا هو زيرو لان هي لوريجين ديال لاكس او زد. دونك ليطا دو ريفيرونس هادي زد زيرو ماشي زد او، دونك كتساوي هي زد زيرو نيت وكتساوي زيرو. داكوغ دونك اول حاجه عقل عليها في لي زيكزيرسيس كنحطو العلاقه ديال لينيرجي بوتونسيال. دونك عندي زد زيرو كيساوي زيرو، اش كتساوي لينيرجي بوتونسيال؟ قلنا هي ام جي زد موان زد زيرو، و بويسك زد زيرو كيساوي زيرو لينيرجي بوتونسيال كتساوي بصفه عامه هي ام جي زد، لان هذا مشى ليا بقات ليا ام جي زد. دونك هذا هو التعبير ديال الانرجي بوتونسيال في التمرين كامل. دونك علاش كنقول في التمرين كامل؟ التمرين اللي فات بقينا كنبدلو كل مره ليطا دو ريفيرونس، هنايا ما غاديش نبدلوها في هذا التمرين. متفقين؟ التمرين اللي يعطيك الاستاذ مثلا في الامتحان غادي يعطيك ليطا دو ريفيرونس مره واحده
بارفوا هذا يقدر يبدل ليك، مثلا يقول لك الا بدلنا ليطا دو ريفيرونس من هنا لهنا، ولكن في لا بليبار دي زيكزيرسيس كناخدو واحد ليطا دو ريفيرونس كنخدمو عليها. دونك نتا بدلها ليك من طبيعة الحال غادي تبدل ليطا دو ريفيرونس. دونك هنا خدينا ليطا دو ريفيرونس في او يعني راه كتساوي زيرو، دونك لينيرجي بوتونسيال هي هادي العلاقة ديالها في ليكزيرسيس. دونك هنايا بالنسبة ل بي او، بالنسبة ل او بي او قلنا هي ام جي ديال زد او، وزد او قلنا كتساوي هي زيرو، دونك لينيرجي بوتونسيال كتساوي زيرو. دونك مشات لي لينيرجي بوتونسيال، غتبقى ليا جوست لينيرجي سينيتيك اللي كتساوي هي ان دومي ام في او كاري او. داكوغ. دونك عندي لينيرجي ميكانيك فينالمون نقولو فينالمون لينيرجي ميكانيك في لو بوين او كتساوي هي ان دومي ام في او او كاري. تطبيق عددي ديال لي ابليكاسيون نيميريك هي ان دومي لا ماس 850 كيلوغرام هاد الجسم لا ماس ديالو في لا فيتاس اللي خصها تكون اش. ما ننساش الاو كاري غادي نديرها بين قوسين نحسبها باش دونك هي 72 مقسومة على 3.6 دونك هي 20. دونك هي 20 او كاري فوا 850 فوا 0.5 دونك تعطيني هي شحال هي 170 كيلو جول. دونك لينيرجي ميكانيك في لو بوين او كتساوي هي 170 كيلو جول. دونك تقريبا هي 1.7 10 على بويسونس 5 جول. دونك هذه هي لا كيسيون الاولى. دونك قال لي كالكولي لينيرجي ميكانيك في البوان او. عاوتاني الكيسيون الثانيه اللي هي كالكولي لينيرجي ميكانيك في واحد لو بوان، في لو بوان ا طبيعه الحال دو لا فواتور لوسكيل باس بار لو بوان ا او ام ا يعني في لو بوان ا كي سو تروف ا ان ديستونس. هاد لو بوان ا قال لك اسيدي كي سو تروف ا ان ديستونس دي دو بوان او. يعني كالكولي لينيرجي ميكانيك فاش غادي يوصل الجسم هاد لو بوان ا اللي هاد لو بوان اي هاد لو بوان ا كيبعد على او بالمسافه دي كتساوي 2 كيلومتر. يدوير يستنتج. دونك غادي نشوفو بعدا نحسبو لينيرجي ميكانيك وديك الساعه نستنتجو. دونك نحاول نرسم الشكل، ضروري نرسم الشكل هنايا متفقين، ضروري نرسم الشكل. دونك هنا غادي نحتاجو ديك لونغل الفا، ها هنا غادي نحتاجو ديك لونغل الفا. هنا عندي او، هنا عندي او. دونك هذه هي المسافه دي. داكوغ. دونك لينيرجي ميكانيك غادي نكتب لينيرجي ميكانيك في لو بوين ا كتساوي اسيدي هي او سي ا، او سي ا بلس او ام ولا او بي بي ا. داكوغ. دونك لينيرجي سينيتيك كتساوي ليا هي ان دومي ام في ا او كاري. لا فيتاس راه كونستونت، راه ا غتبقى حتى هي 72 كيلومتر في الساعه. ولينيرجي بوتونسيال قلنا راه كتساوي هي ام جي زد ا. دونك علاش غادي نكتب ام جي زد ا؟ راه قلت لكم كنخرج لينيرجي بوتونسيال في الاول ديال التمرين هي ام جي زد موان زد زيرو، زد زيرو كتساوي زيرو. دونك ما غاديش نكتب موان زد زيرو حيت لقينا ديجا ان راه لينيرجي بوتونسيال كتساوي هي ام جي زد بصفه عامه. دونك حنا كنحسبوها في لو بوين ا غادي ندير ام جي زد ا تو سامبلومون. دونك هنايا دونك لاكس او زد هو هذا هو لاكس او زد. باش نلقى زد ا غادي ندير اسقاط. دونك هادي حاله ساهل، بقات ليا زد ا ام جي عندي بقات ليا زد ا. كيفاش غادي نحسبها؟ دونك زد ا هي هادي. دونك زد ا هي المسافه بين اش، بين او زد ا، بين او زد ا. كيفاش نلقى هاد لا ديستونس هادي؟ غادي نخدم بهاد المثلث، غنخدم بهاد التريونغل اللي عندي هنايا هذا. داكوغ. تيلك هاد لونغل هادي هي الفا، هادي هي الفا باينه. متفقين هاد لونغل هي الفا لان هاد المثلثين متشابهين. المثلث هذا، هاد المثلث هذا والمثلث الكبير كيتسموا المثلث متشابهه، عندهم هاد لونغل بحال وعندهم هاد لونغل مشترك فيه حتى هو. دونك لونغل اللي بقى راه هو حتى هو غادي يكون بحال متساوي. متفقين؟ دونك هي باش تعقل عليها في نهار ليكزامان. دونك عندك هنايا هاد لا ديستونس زد ا ولا هاد المنسوب زد ا اللي من او حتى ا، هاد لا ديستونس هادي سميوها زد ا. شنو كتمثل ليا بالنسبه للاطماع؟ كتمثل ليا بالنسبه للالفا المقابلين ديال لوبوزون. دونك غنديرو هي سينوس الفا كتساوي سيدي زد ا sur la distance d. sur la distance d هي الوتر ليبوتينوس امبليك ان d كتساوي عفوا هادي كنقلبوا على هادي حنايا. دونك زد ا
كتساوي هي دي في سينوس ألفا، هي دي في سينوس ألفا. دونك هادي كتساوي هادي في هادي. دونك بويسك زد أ راه نيجاتيف لأن زد أ كاينة لتحت من أو، متفقين زد أ كاينة من تحت أو، راه زد أ راه مغاديش تساوي ليا دي في ألفا، تساوي ليا ناقص دي في سينوس ألفا. غتقول لي بويسك كار زد أ إي نيجاتيف تو سامبلومون. دونك زد أ راه أنسوب ماشي مسافة، راه غادي يكون نيجاتيف بطبيعة الحال. أنسوب إحداثيات راه كيكونوا يقدروا يكونوا بوزيتيف يقدروا نيجاتيف. دونك غادي نرجعوا للعلاقة ديالنا. العلاقة شنو يولي فيها؟ لينيرجي ميكانيك فينالمون هادشي لي او ام ا كتساوي هي واحد على جوج ام في ا او كاري بلس ام جي او ناقص ام جي، عفوا ناقص ام جي. هاد الناقص هادي ناقص هي زائد ام جي، متفقين هي ام جي، ومع هاد الناقص غادي نزيد هنايا ناقص زد ا هي قلنا دي سينوس الفا، دي سينوس الفا. دونك دابا غادي نديرو تطبيق عددي. تطبيق عددي هنايا ان دومي فوا 850 فوا قلنا لا فيتاس هي 20، حولناها فاش حولناها المتر بار سكوند راه خرجت لنا هي 20 ناقص 850 فوا 10 فوا 10. لا ديستونس دي هي 2 كيلومتر، 2 كيلومتر غادي نحولوها لمتر، غادي نضربها في 10 أس 3 متر، متفقين نضربها في 10 أس 3 متر. وهاد سينوس ألفا هي سينوس، وهنا غادي نحبسو واحد شوية داكوغ. دونك هنا ألفا قال لي ألفا راه كتساوي 8%، ألفا قال لي كتساوي 8%. وغلطت معايا البارح عافاك إلا عطاك بعض المرات في ليكزيرسيس شناهي لونغل 10% ولا 8%، متفقين راه الطريقة ديالها راه ساهلة ما صعيبة ما والو داكوغ. دونك إلا عطاك مثلا واحد لونغل ديال 8% اش كيعني هذا؟ دونك يعني أن كل مثلا كل شاك 100 كل شاك 100 متر، متفقين هاد لابونت كتسمى بونت 8% ولا بونت مثلا ديال 10%. يعني شنو كتعني 8%؟ يعني بور شاك 100 متر هاد يعني هاد لو بلون هذا ولا هاد لو تراجي يعني كيطلع بواحد لا هوتور ديال 8 متر بور شاك 100 متر. هاد لو تراجي هذا متفقين كيطلع ليا كتكون عنده واحد لا هوتور ديال 8 متر، متفقين 8 متر. دونك هادي هي 8%، هادي هي 8%. إلا خدينا 10% كتحط بزاف بور 100 متر 10%. شنو هي 10%؟ يعني بور 100 متر 100 متر واحد المسافة ديال 100 متر، متفقين لا هوتور ديال واحد لو تراجي هي كيطلع ليا واحد 10 متر 10 متر. دونك هنا اوتوماتيكمون فاش غنفكرو في الطونجونت، متفقين غنفكرو في طونجونت باش تلقى هاد لونغل الفا هادي غتفكر في طونجونت. دونك طونجونت الفا، هاد طونجونت الفا شنو كيساوي؟ كيساوي هو 10 عفوا مثلا هو 8، حنا خدامين في 8. بالنسبة لهادي نديرو واحد المثال ديال هادي هي 10 على 100، هي 10 على 100 داكوغ. دونك طونجونت الفا عفوا خصنا نديرو ان طونجونت الفا كتساوي هي اش؟ هي 10 سور 100، متفقين لي هي 10%. داكوغ. دونك ديك الساعة تلقى الفا. دونك الا بلا مثلا حنا خدامين في 8%، داكوغ نديرو 8%. طونجونت ديال الفا سيدي كيساوي 8%، كيساوي 8% قلنا. وشنو هي 8%؟ هي 8 سور 100، 8 سور 100 داكوغ. دونك يعني ان طونجونت الفا كيساوي 8 على 100. حنا ما بغيناش طونجونت الفا، بغينا الفا. دونك كنديرو الفا كتساوي طونجونت موان زان ديال اش؟ ديال هاد لا فالور اللي عندي هنايا ديال 8 على 10، 8 على 100 داكوغ. دونك رد البال نتا بغيتي دونك قلنا طونجونت الفا كدير طونجونت. دونك نتا عقل على هاد لو شيما انه 8% كتعني انه بوغ يعني 100 متر راه ديك لو تراجي راه يعني طلع ليا بواحد لا هوتور ديال 8 متر داكوغ. دونك طونجونت الفا كيساوي 8%، كنديرو هي طونجونت 8 على 100. دونك حنا بغينا الفا نديرو طونجونت موان زان، كتسمى الدالة العكسية ديال الفا. دونك طونجونت موان زان ديال 8 على 10. دونك كيفاش غتلقى في الكالكولاتريس؟ غدير الفا غدير شيفت طون ودير 8 على 100 عفوا ماشي على 10 على 100 غتعطيك شحال. وما تنساش الكالكولاتريس تكون مضبوطة على الدرجة، غتعطيك 4.57. غاديك الفا إيتيغال 4,57 دوغري. دونك هذه هي الطريقة، متفقين هي الطريقة. دونك هنا غادي نديرو
ألفا 4.57 درجة ونحسبو لينيرجي ميكانيك. دونك لينيرجي ميكانيك غتخرج ليا لينيرجي ميكانيك في لو بوان أ غادي تخرج ليا ناقص 1.19 في 10 أس 6 جول. 10 أس 6 جول. متفقين؟ دونك هنايا خرجت ليا لينيرجي. دونك ديجا عاودت الكالكول، لقيت هاد لي كالكول ماشي هو هداك في لو بوان أ. دونك شحال لقيت هي، عاودت لو كالكول لقيت هي 34 أو 3.4 يعني باش نكون بلو اكزاكت. داكوغ دونك بلي بريسي. داكوغ دونك 3.45 فوا 10 على بويسونس 4 جول. دونك هادي هي لينيرجي ميكانيك في لو بوان أ. دونك ماشي نيجاتيف. دونك اش كنلاحظو هنايا في لو بوان الاولاني في او كانت عندي 1.7 في 10 أس 5، هنايا خرجت ليا 3.45 في 10 أس 4، يعني أن الإنرجي ميكانيك راه باينة أنها تنقصات وما قال لي ديجا ديدوير. دونك اش كنلاحظو أن الإنرجي ميكانيك يعني n'a pas resté constant. متفقين؟ n'a pas resté constante. donc ne se conserve pas يعني lors de mouvement du point O au point A. d'accord donc قال لك ديدوير. دونك غتقول ليه دونك l'énergie mécanique في le point A est différent de l'énergie mécanique في le point O. Donc l'énergie mécanique n'est pas conservée ou ne se conserve pas. Donc l'énergie mécanique, d'accord, ne se conserve pas lors du mouvement du point O au point A, tout simplement. d'accord donc l'énergie mécanique n'est pas conservée, n'a pas resté constante. On n'a pas resté constante. d'accord donc هذا هو الفيديو رقم 2. داكوغ نتمنى تكونوا استفدتي منه. دونك ان شاء الله غادي ندوزو للتروازيام اكزيرسيس. دونك الى كيف العاده ما تنساش دير جيم وتخلي ان بون كومونتير. ما تنساش دير جيم وتخلي ان بون كومونتير. و abonner في لاباج anas.physique Instagram. d'accord و فيسبوك aussi anas physique 100 points. يلا نخليكم الفيديو الثاني ان شاء الله او الفيديو الثالث ديال الانرجي بوتنسيال. ابيانتو. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.